مرحبا، حلقة جديدة من برنامج ايش قد بجيبك. ايش قد ما راح يكون بجيبك راح نعطيك بيدهم، واذا ما عندك تدايم من اللي يمك. اليوم احنا بسوق الدهانة، خليكم ويانا. مرحبا حجي. هلا، شلونك؟ زين. ابو من حضرتك؟ كاظم احمد رجب. انا كاظم. اسمك؟ كاظم احمد رجب. كاظم، زين. ما عندك اطفال؟ نعم. او اولاد؟ ما متزوج. ما متزوج. okay. ايش تشتغل؟ عامل والله. عامل؟ عامل. وين؟ عامل والله. عامل. عامل. وين؟ عامل هاي. اي عامل وين؟ ماك والله. هنا بهذا السوق. اي. okay تمام. ايش قد بجيبك؟ وين جيبك؟ هذا جيبك ايش قد بيه؟ ها؟ هذا جيبك ايش قد بيه؟ ما بي. ما بي فارغ؟ اي فارغ. وذاك الجيب الثاني؟ ما بي. هم ما بي فارغ. اي. okay. اللي اريده من عندك تقدر تطلع من هنا حبيبي. تقدر تطلع من هنا، تقدر يعني. ارجع نفس مكانك عمو، okay؟ لا نفس مكانك عمو. اي okay. زين، اللي اريده من عندك هسه انت ماكو بجيبك، okay؟ راح اطلب من عندك شيء، اذا سويت لي راح تربح ويانا 50,000، okay؟ متفقين؟ ايه. علي لي صوتك، متفقين؟ متفقين. ماكو صوتك. متفقين. okay. تعرف تغني؟ لا اغني؟ ايه؟ ايه. يلا تسمعنا شيء؟ ايه. يلا. يا اغني يا بس صوتك عليه. حلو. كبر هاي؟ لا انا لازم المايك. يا نجوم صيرن قلايد يا قمر شذرة، صاغت ولب للولب، صاغت ولب للولب، يضون على صدره يا جوري طارز الدرب، يشبك على العبرة، يمته يمر التريف وعن حالتي تخبره، قل الليالي زغت ورموعنا خضرة، اسال عليك القمر. okay صفقوله صفقوله صفقوله. يلا يلا بعدين راح يسمعنا شيء ثاني لو لا؟ يلا سمعنا شيء ثاني. شعر بعد على راحته. انت ايش حافظ؟ هواي حافظ. ياس خضر ياس خضر ياس خضر. حجي وحده قوية حجي. وحده قوية. يلا بعد الشعر سوي براحتك. شعري عن حصير، عن حصير انقضى عمري، ماش خبزي وحشف تمري، كل وقت حاير بعمري، عكس يزيد يديل بخياله ونساني، يقول منك يا زماني دعبلتنا بالتطبير، والفقر هو الثوني، كنت اصير اكبر غني، اكل طماطه وتنمني والبس قماش وحرير. الشاعر عبود الكرخي. عمو من هو عبود؟ انت اللي كاتب هذا الشعر؟ اي. من هو عبود الكرخي؟ هذا اللي هو. من هو عبود؟ هو الشاعر؟ اي الشاعر. اي. صفقوا لي الحجي مرة ثانية. بس شنو okay شكرا جزيلا لك. هلا حجي. انت ربحت ويانا، سمعنا شيء اخير ما دام ربحت. اريد اغنية. اغنية؟ اي اغنية شوية يعني قصيرة. اغنية؟ على راحتك، شوية انطي وجهك للكاميرا للكاميرا. يلا اغنية سمعنا. يلا حجي. لا ابقى واقف مكانك انت ما تغير. يلا حجي. اي شيء اي شيء. اي شيء. احنا وراك احنا. يلا اي حجي غني لنا اغنية. يلا حجي. ها اي شيء حاضر. اي. تزعلي وكل يوم اللي تودي خبر كلها منك زاد همي وكثر، انت ما ظنيت من حب هالمرض يكفى لي جسم ونهار. عاشت ايدك حجي. هذه وجهك للكاميرا حجي، هذه فلوسك، هذه الفلوس اللي ربحت بيها. شكرا جزيلا لك حجي، مع السلامة. تحية خاصة للحجي. سلام يا محمد. مرحبا. مرحبا. شلونك؟ الحمد لله. شنو اسمك؟ جواد. جواد. إيه اسمك كبير مو صحيح؟ اي صحيح. لا حلو اسمه جواد. زين ايش تشتغل انت بهذه العربانه؟ ايه. مالتك لو تاجرها؟ لا والله اجرها. بيش تاجرها؟ ب1500. ب1500 نهار كامل؟ اي والله. بلاش. زين ايش قد تطلع تقريبا؟ 10 15. الحمد لله. زين انت بالمدرسة لو لا؟ لا والله مبطل. اي هاي مو خوش سالفة، هاي ما متفقين عليها. شيء على مود العيشة. اي حبيبي الله يساعدك ان شاء الله. زين انت معيش اهلك لو بابا موجود وياك لو منو؟ لا انا معيشهم واخواني اثنين وياهم. اخوانك ايش قد عمرهم؟ واحد عمره 30 سنة. ايه؟ وواحد عمره 20. اي زين ما يشتغلون؟ لا قاعدين حسب العمالة. عماله ان شاء الله. زين باوع ايش قد بجيبك؟ هسه 10. طلع لي هال 10. طلع الخرداد. عادي عادي طلع لنا ايش قد ما هذني. هذني 10,000 الزم لي اياهم ضمهن هسه. باوع روح جيب لي من هذول الولد الداين من عندهم 40,000 هسه نرجع لهم اياه. يلا بسرعة. هاي 50. okay خليهن يمك. باوع تعرف تغني؟ لك هاي شبيه العربانه. تعرف تغني؟ ها؟ ايه. تعرف تغني؟ تعال خلينا نتقرب على عربانتك. تغني؟ ايه شو تغني؟ اي شيء. النومي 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 حامض. ايش حافظ؟ لا شغله مثل ايش؟ ما تدبرها، ما راح تدبر لي اياها مو صحيح؟ لا مثل ايش مثلا؟ اي شيء حافظه. يا روح يا روح. يلا يا روح يا روح ما بعد. يلا يا روح اجي. اي يا روح اجي يوم وتانيني. اي اجي وياك. ما حافظ. تعرف تمثل؟ ايش مثلي؟ ايش مثل؟ اي واحد حافظ يعني مثلا ممثل تحبه تسوي له مشهد. هو عادي. يلا شنو ولا عادي؟ يا هو شو تمثل منو؟ عن مثل ايش؟ اي شيء حافظ. في يوم جيت ويا واحد صاحبي. اي قلت له ليش عربانتك؟ اي بس انا عربانته ضامها برخان. اي اي ضحكته ظل يدور على العربانه ما لقاها. وكاي سوالف مو تمثيل، هاي سوالف تمثيل. ما تدبرها. باوع شو راح اسوي لك؟ هاي طوبة. أي. Okay؟ روح جيب لي طوبة وتعال. سوي لي حركات حلوة تفوز ويانا. يلا يلا تكتك. ايه ما يدبرها كل شيء ما يدبر. لا لا خلوه على راحته. يلا يلا شو تسوي تفوز؟ لك تكتك انطي وجهك، انطي للمصورين يعني. ما يلا شجعوه صفقوا له الكل خلي يصفقوا. Okay زين باوع. Okay زين باوع تعال تعال خلينا نوقف على صفحة هيجي. اوقف هذا مكانك. Okay هسه انت اذا تغني لي بعد شغله هل قدوتها تربح ويانا. هسه انت نص ربحت مو ربحت، نص ربحت. يلا ما عليك اليوم. يلا ركب الستوته يريد يفوز. اغنية؟ اي اغنية. راح اسالك سؤال، متفقين؟ شنو هو الشيء الى راسين، الى راسين اثنين رجلينات؟ اثنين بزازين من يمشن شو يصير؟ ايه يصير راسين وثمان رجلين، شنو هي؟ حتى الجواب انطيته اياه ما السؤال وما يقدر يجاوبني. غير هذا السؤال والله، غير هذا السؤال. ولك شيء الى راسي يا حيوان الى راسين وثمان رجلينات. بس زونتين من يمشين يصير راسين وثمان رجلينات، صح؟ صحيح. صفقوا له. Okay حبيبي جواد انت ربحت ويانا، عاشت ايدك خوش انسير. تفضل حبيبي ربحت ويانا هذه الفلوس مالتك. تحب تسلم على احد؟ ايه. منو؟ على من؟ على ابوي المرحوم. زين عليه؟ سلم عليه، هذه كاميرتك. Bye bye. يلا حبيبي، شكرا جزيلا لك، bye bye. مرحبا، شلونك؟ شنو اسمك؟ ماهر كريم طعمه. كريم طعمه، ما راح اطلع لك جنسية. ماهر كريم طعمه، okay. باوع، دا شاقه وياك ها، مو ضد. لازم نشاقه بهذا البرنامج، okay، حتى نضحك الناس. ايش تشتغل؟ والله عامل. عامل. ايش قد يوميتك؟ والله 10 15. انا هنا دا اشوف السوق كله مال بهارات، مسواق، يمكن بالجملة. انت عامل بمحل يعني شنو؟ شنو هو المحل مالي ايش؟ والله مال مواد غذائية. مواد غذائية، okay. يوميتك 10، عندك عائلة؟ ان شاء الله. انت يعني قايم بالواجب. Okay، الله يساعدك ان شاء الله. باوع، ايش قد بجيبك هذا؟ والله هذا محفظة 20. 20,000. هاي طلع لي اياها ال 20 بالله، طلع المحفظة. باوع. 20، okay، خليها هذه ال 20 مالتك، طلعها بايدك. تروح تداين لي من ذول الموجودين 30,000، okay، حتى يصيرون 50. متفقين؟ اي هاي ويا هاي الخمسة يصيرون 20. صح، روح تداين لي 30,000. تداين دين، من تربح راح ترجع له مالاته، okay؟ يلا روح تداين. شنو اسوي لهم اذا 20؟ هذول 30 فوقهن يصيرون 50. 30 فوقهن؟ اي 30 فوقهن، يلا. تعرف تمثل؟ لا والله. تمثيل ابد؟ لا ابد. ابد؟ ما اعرف. ابد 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 ابد. Okay. واحد عيب على ضحكتي، okay. باوع، تعرف تغني؟ اي قليل. قليل؟ سمعني صوتك حلو. صوتك حلو ولا لا؟ لا مو كلش. زين صفقوا له لين راح يغني لنا. زين يلا سمعنا ايش حافظ. راح اغني لكم اغنية ماجد المهندس. ماجد المهندس، يلا حلو. مان والله وحشنا موت. Okay. والله وحشنا موت، خاب بعدك اموت. ايه والله وحشنا موت، خاب بعدك اموت، قلبي لو من حديد ما يلام وانت بعيد، قلبي يتمنى يوصل يمك انت ويموت. الله، صفقوا له. بس ايه بس الاغنية ها من يقولون عنده موال حلو. لا لا ما الاغنية كلش هادئة، انت صوتك اخشن يراد شيء بعد اعلى. اكيد مو تعرفين عالم، ما اقدر. ماكو عالم تقدر، لا تقدر. ما اقدر والله ما اقدر. شيء ثاني براحتك. مثلي ما اقدر. اي شيء حافظ ثاني. والله ما اقدر. انت حافظ ماجد المهندس، اريد شيء ثاني. يلا يلا يلا. شعر. يلا. يلا واحد طن شكر منه اشرب الشاي. ايه تمر انت على بالك كل شيء يحلى. الله الله اكبر. بعد؟ هذا هو ما اقدر. لا والله ما اقدر. ما راح تربح حرامات. ما يخالف عادي. اهم شيء المشاركة. يغني لو لا؟ لا لا ما اقدر والله ما اقدر. سمعنا ما يصير. ما اقدر والله. هاي كمان عاشت ايدك حجي. يلا شو اغني لكم؟ اي شيء ما تذكرت عمي، ذكروه ذكروه. يلا البارحة بالحلم، البارحة بالحلم تنحاضن الغالي. الله البارحة بالحلم تنحاضن الغالي، فزيت من الحلم والقى الحضن خالي. الله، سمعنا موسيقتك. عاشت ايدك، صفقوا له وصفقوا للحجي هم اللي كان يعزف لنا. Okay. شكرا لك حبيبي، تسلم، انت ربحت ويانا. تفضل هذه الفلوس اللي ربحتها. حبيبي تحب تسلم على احد؟ والله سلم على كل الناس وسلم على العراقيين، وان شاء الله نامن ونامان نعم على بلدنا. ان شاء الله نريد بس العراق يصير بخير وكل شيء ما ان شاء الله الستر والامان ان شاء الله. الله يوفقك ان شاء الله ويعطيك الصحة والعافية. شكرا جزيلا لمشاركتك ويانا، مع السلامة، bye bye. مرحبا حجي، شلونك؟ طبعا احنا قبل شوية كنا مشاركين ويا الولد مثل ما شفت انت. نعم. كنت واقف سمعناك تعزف حلو، وراها قلت انه انا عندي صوت حلو. okay، شو نريد من عندك؟ نريد نستغلك شوية، ناخذ من وقتك شوية وتسمعنا اشياءك الباقي. اي تفضلي. زين حجي، نعم. انت شو تشتغل اول شيء؟ انا اشتغل افتر ابيع قوائم واقلام. قوائم وهاي اقلام مال للمحلات. للمحلات، okay حجي، شلون شغلك؟ والله بس اسبوع 3 ايام اشتغل. اي شغل ماكو، اي شغل ماكو. ها، وهاي الجنطه اللي بظهرك هي هم بيها غراضك. اي غراضي. اي زين، انت شنو تعرف تغنيها؟ اي مقام اقرا. حلو. دارس لو انت؟ لا ما دارس، هيك هواية. هواية. زين، ايش قد بجيبك؟ جيبي هواي فلوس اني. ايش قد يعني؟ يعني جوز 150 200. شلون منين جني ذني؟ هاي راس مال عندي. راس مال؟ راس مال ذني. okay. اشتغل بيهن. تشتغل بيهن. okay حجي، احنا راح نربحك ويانا، okay؟ انطيني يعني انا ربحي قليل، فهو هاي راس مالي. راس مالك مخليهم. اشتغل. okay حجي، تمام. اريد من عندك تسمعنا هسه شيء حلو. يلا، ايش راح تسمعنا؟ سمع لك ما ناظم الغزالي. وياها هم تعزف؟ بكيفك اعزف. اي تعزف، لا اعطيني هاي. اعطيني اياها. يلا خليها هنا. okay. لا يمي. يلا حجي، سمعنا واعزف وياها. بس اول مرة؟ ها؟ بس لو ما اعرف انا بكيفك. ايه بس نريد عزف وياها. نعم. ايه. يا مهالت لك كل مرة، كل مرة انت صبري. ام كلثوم هاي. ام كلثوم. ايه. دارت الايام بقلبي دموعي وهي تحلالك، دموعي وهي عمري. يا مهالت لك كل مرة ليها للأمان. ايه صب قولها الحجي. الحجي اليوم تشوف كلش حلو حجي، عاشت ايدك. زين انت شلون تعلمت هذه؟ انت يعني اي هواية. اي زين. هسه سمعنا بس قطعه سمعنا يعني ما ناظم الغزالي. يلا اي كيفك؟ طالعة من بيت ابوها رايحة لبيت الجيران، فاطمة سلم علي يمكن الحلو زعلان. ايه قلت لها يا حلوة رويني عطشان مي يسقيني، قالت لي روح يا مسكين مينا ما يروي العطشان. طالعه من بيت ابوها رايحة لبيت الجيران. عاد صدق زعلانة دايتي قالت له. اي بعد حجي حلو. واقفة. بعد شيء ثاني. بعد شو تريدين؟ واقفة وين واقفة؟ ورا التنور. وين ورا التنور؟ يلا كمله. واقفة ورا التنور. لا ما حافظها. ما حافظها. زين حجي بعد شيء اخير. سعد الحلي يعرف؟ ما اعرف سعد الحلي. يلا يلا شنو هي؟ اعطيني حجي انا ادري بيه مال ورده. ها؟ ورده جزائرية. ما حافظها. شنو؟ تعال احمد. ها؟ يا مدلوله يقولون. يا مدلوله ايش بقى من عمري؟ جسمي عايش ببغداد، روحي ساكنة البصرة. يا مدلوله يا مدلوله يا مدلوله ايش بقى من عمري؟ okay حجي صفقوا له الحجي، صفقوا له. هذه الفلوس اللي ربحت بيها حجي. أشكرك. شكرا جزيلا أشكرك. لك. تدري شنو انا هاي انا اريدها من عندك بس وحده، بس قطعه سم بس. عاشت ايدك، شكرا جزيلا حجي، مع السلامة. صفقوا له يلا. شكرا جزيلا حجي. مرحبا خالة، شلونك؟ الحمد لله. الحمد لله. ام وين حضرتك؟ ام فاطمة. هي هاي فاطمة؟ لا لا هاي رقية. كبيرة فاطمة؟ واحدة من ذول البنات؟ لا ورايا صايرة فاطمة. شلونك؟ زين الحمد لله. اخبارك؟ حجي ذول بناتك؟ اي والله 3 بنات عندي. زين. وكنت اتمنى اني التقي بيكم. حبيبتي. عيوني. تابعت البرنامج؟ اي والله متابعة البرنامج. حبيبتي انت، يلا اليوم التقينا ان شاء الله. زين، شنو اسمك؟ داليا. وانتي؟ سماح. بيا صف؟ خامس. وانتي؟ ثاني. okay bye. حافظين شيء؟ زين، اول شيء انت ايش قد بجيبك خاله؟ ولا فلس خاله. ولا فلس. اي والله. شو تريدين؟ ابو بناتي عنده 4 بنات. كنت انا اتمنى التقي بيكم حبيبتي، وهالناس الطيبة يساعدوني. شو يشتغل ابو زين البنات؟ عربانه والله وبيربوا خطيه. اي والله العظيم. الله يساعد. وقاعدة ايجار. اي وهالناس الطيبة يساعدوني، كنت اتمنى التقي بيكم. يا الله اليوم ان شاء الله. حبيبتي انت بيا صف؟ خامس؟ ايش حافظه؟ موطنين. حافظه موطنين؟ okay، تقدرين تسمعينا اياه؟ يلا. موطنين موطنين، الجلال والجمال والسناء والبهاء في هواك في هواك، والحياة والنجاة والهناء والبهاء في هواك في هواك. هل أراك هل أراك سالما منعما وغالما مكرما، سالما منعما وغالما مكرما. هل أراك في عدي تبلغ السمة تبلغ السمة. موطنين موطنين، الشباب لم يكن أو وهم يستقل أو يمين أو يمين. نستقيل للرجاء لن نكون كالعداء كالعبيد كالعبيد. لا نريد لا نريد ذلنا المؤبدة وعيشنا المنكدة، ذلنا المؤبدة وعيشنا المنكدة. لا نريد بل نعيد مجدنا التلد مجدنا التلد. موطنين موطنين. okay صفقوا لها هواية. عاشت ايدك. سماح انت راح تسمعينا شيء؟ ايه. شو تسمعينه؟ وردة بيضة. يلا سمعينا. اني وردة بيضة شكلي جميل، ما أحلى جمالي يا من أمير، يا سحر يا كبر اشرب الحليب، للصحة للقوة اسأل الطبيب، لازم تشرب مهلك تشكر الإله أبدا أبدا لا تنسى. الله ايش قد حلوة، صفقوا لها صفقوا لها السماح حبيبتي، ايش قد حلو صوتك انتي. زين زين. خالة انتم ربحتوا ويانا، البنات سمعونا اشياء كلش حلوة. الله يعطيكم العافية ان شاء الله، الله يخليكم ان شاء الله ويعطيكم العافية. زين حبيبتي خاله، تحبين تسلمين على احد؟ كلهم اسلم عليهم. الله يعطي العافية للناس الطيبة ان شاء الله. خاله إن شاء الله. حبيبتي تحبين تسلمين على احد؟ ايه الكل، الجميع كلهم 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 كلهم. وانتي سماح؟ اني همينه. شو قولي شكلي جميل؟ جميل جميل. okay انطيني الفلوس مالتي. تفضلي حبيبتي، هذه الفلوس اللي ربحتوا بيها. يعني اشكر قناة المدى عيوني، ان شاء الله بالعافية وبالصحه. okay انطيني اياها انطيني اياها انطيني، تعالي تعالي يلا خليكي هنا حتى نختم. حبيبتي تحبين تسلمين على احد؟ على الجميع. على الجميع. وانت علي ما تسلمين؟ انا على الجميع. okay طبعا لهنا وصلنا لختام حلقتنا لهذا اليوم، انتظروني بحلقة جديدة من برنامج قد بجيبك. bye bye.